هذه طريقه باش يقول لك خرج في حالك، سير في حالاتك، خرج من هذه البلاد هذه، حيد في حالاتك. Un jeune باش يضرب تماره ويخدم برزقه ويتقاتل باش يدير un projet. ما فينا ما نمشيو l'industrie ولا فينا ما نمشيو للعقار كيف كيديروا ونبنيو ونديروا حتى حنا ونكثروا قوة الصنادق، ولكن لا، قلنا راه فين نخدموا الناس، راه فين نخدموا الشباب. هذا هو الحلم ديالنا. Donc un projet اللي خليتيه تتنقش وتسالى وعاد تقول يا ريب، اش من وجه حق؟ انت شوف الصورة، تعسف. شحال تقريبا خدام معكم واحد لحد الساعه؟ وحنا le groupe ديالنا راه كاينه 240 employés. ايوا هنا هذا المحل هذا خدمت فيه واحد 300 ديال الناس. شحال كانت مستقبلا تقدر تخدم فيه؟ غنبداو ب 200 كيف قلت لك. دابا الله يكثر خيرك، هذا الفيديو ديالي خصو يوصل. نتوما كتشوفوا اليوم التعسف الطريقة هذه وهذه العجرفه هذه في اتخاذات القرار. حنا اليوم تنديروا un projet كيف كتشوفوا وصلنا فيه واحد 150 155 مليون ديال الدرهم، un projet touristique اللي غادي يخدم واحد 200 ديال الناس minimum باش غادي نبداو. اليوم كيجي واحد القرار اللي هو قرار غير صائب وغير منطقي. فكيف تشوف دابا كيريبوا هادشي. حنا ماشي دوك الناس اللي غادي نوضوا نبداو نقولوا هذا ولا نهزوا l'essence ولا نهزوا. حنا ناس، حنا ولاد القانون وكنعرفوا القانون. Le projet il est autorisé في un titre foncier privé ديالنا، بنينا le projet. جا اليوم قرار ديال القيد جاي كيريب هادشي بدون سابق انذار. ما عندنا لا هدم، ما عندنا لا قرار الهدم. قرار نهائي. ما عندناش قرار نهائي، ما توصلش به. ملي تندوي مع السيد القاضي تيقول لي صيفطوا لك في الواتساب، صيفطتي لي في الواتساب. Alors القرار ديال الهدم تيكون يدير واحد المعاينه، مفوض قضائي او لا هو، ويدير معاينة ويدير بزاف ديال الحوايج عاد كيوصلوا لهادشي. اذا اليوم الله يخليك، الا قالنا سيدنا نخدموا راه بلادكم هذه وحنا معاكم، خدموا. ما بغاوناش نخدموا ويقولوا انه نمشيو في حالاتنا، باش ها هو تيهرسنا في الحيط، تيهرس في الزيتون، تيهرس في الشجر. سي حسن، هذا ال projet شنو كانت الاهداف؟ هذا un projet touristique، projet سياحي، فيه اوتيل، فيه un espace de show ديال les chevaux، فيه une aire de show ديال les chevaux. Le projet كمل، il est fini. حنا وصلنا l'étape finale، الصباغه كملات، الطرقان سالاو، عاد دابا تيجي تيقول لك. شحال تقريبا الصغرى ديال الوقت هو اللي باغي يريبو؟ 6 سنين وحنا كنخدموا، 6 ans. 2019 خدينا l'autorisation الاولى، خدينا l'autorisation الثانية ديال الاوتيل. دابا درنا quelques modifs، قالوا لنا ديروا دفعوا la dérogation. تحلات la dérogation، خدينا des avis favorables ان.